السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في ال tutorial غادي نشوفوا واحد l'application اللي الاسم ديالها Fing، اللي كتخليك تعرف شكون اللي مكونيكتي معاك في ال réseau wifi. كت installer l'application بالنسبة ل Android وبالنسبة ل iOS. كت installer l'application كيف قلت، وكتعطيك شحال من واحد مكونيكتي معاك في ال réseau wifi والاسماء ديال les appareils اللي مكونيكتين. بحال هنا كتشوفوا في هاد الصورة هادي LG، كتشوف كيعطيك ب les marques وكيعطيك حتى l'adresse MAC وكيعطيك l'adresse IP وكلشي. هذا هو الموقع الرسمي ديالهم. و les liens ديال ال téléchargement غادي تلقاوهم في description. بالنسبة لل Android اللي ماشي compatible مع ال Android اللي عنده، يقدر يتيليشارجيها من APKMirror. غادي ندير ال lien ديالها، وفي APKMirror غادي تلقاو جميع les versions اللي كاينين. وهنا بالنسبة ل iOS كيعطيك l'adresse IP و l'adresse MAC، وكيعطيك حتى la marque ديال ال smartphone او l'ordinateur اللي خدام به، وكيعطيك حتى l'appareil الوقت اللي كانت connectée والوقت اللي ولات déconnectée. ما تنسوش تابوناو في la chaîne وتبارطاجيو الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.